الآن مع التمرين 6 دائما من سلسلة شغل وقدرة قوة. عندما المعطيات التمرين كتقول لي رفع حمولة كتلتها ام كتساوي 2 كيلوغرام بسرعة ثابتة في كتساوي 2 متر بار سكوند. إذا الكتلة ام كتساوي 2 كيلوغرام و في كتساوي 2 متر سكوند موان زان. نستعمل الجهاز الممثل في الشكل واحد. إذا عندكم جهاز فيه جوج ديال البكرات، بكرة داخلية ملفوفة على الخيط اللي مرتبط بالجسم، وبكرة خارجية مرتبطة بالخيط اللي كيطبق القوة اف. هذا الجسم سي، هذا الخيط اف اثنان وهذا الخيط اف واحد. عندنا هنا الشعاع ديال هاد البكرة الصغيرة هو ار مينسكول، والشعاع ديال هادي هو ار ماجسكول. قالك بكرة ذات مجريين شعاع كل منهما ار كيساوي لنا 10 سنتيم. إذا ار هي 10 سنتيم بينما ار صغيرة هي 4 سنتيم. خيطين اف واحد و اف اثنان ملفوفين على مجرى البكرة ومدودين ولا ينزلقان على مجريي البكرتين. أولا احسب شدة القوى اف المطبقة على الخيط اف واحد. إذا حساب شدة القوى اف المطبقة على الخيط اف واحد. إذا اللي عندي أنا هنا عندي بكرة وهي جسم في دوران. إذا الجسم في دوران حول محور ثابت، والسرعة ديال الدوران ديالو ثابتة. السرعة الدوران ثابتة والجسم في دوران. إذا كون كان عندي جسم في إزاحة وعندي السرعة الحركة مستقيمة منتظمة، إذا هنا كندوز من مبدأ القصور اللي كنقول بأن مجموع القوى كيساوي المتجهة المنعدمة. لكن الأمر هنا عندي كيتعلق بحركة الدوران. حركة الدوران ما كنخدموش بالقوة ولا بالشدة القوة، كنخدمو بالعزم ديال القوة. إذا شتو العام اللي فات فتوازن جسم الصلب خاضع لثلاث قوى بأنه بين الشروط كنا كنقولوا بأن مجموع العزم ديال القوى كيساوي صفر. مجموع العزم كيساوي صفر. إذا كتكون عندي جسم توازن هو جسم قابل للدورة حول محور ثابت، توازن كيكون مجموع ديال العزم ديال كل قوة كيساوي صفر. أيضا هاد العلاقة هادي كتكون صالحة فاش كيكون عندي الجسم في دوران منتظم. إذا الجسم كان كيدير حركة دوران منتظم فإن مجموع العزم ديال القوى اللي مطبقة عليه كيساوي لنا صفر. هذا هو الانطلاق. إذا كندوز مبدأ القصور وهنا كندوز مجموع العزم. إذا غادي نكتب نبدا بالتطبيق ديالو. إذا تخضع البكرة خلال حركتها ل P وزنها، خاص عندنا نفكرو فيها، و R تأثير المحور، لأن P هو الوزن كيجر لتحت. يعني إذا كان غير P غادي يكرا تحت، علاش ما طاحش؟ لأنها معلقة في المحور. إذا R تأثير المحور. إذا جا نمثلو كتكون P هي هاد، والقوة R تأثير المحور كنديرو لها هاكا. شتو مع اللي فات هادشي. إذا T ولا هاد F تأثير الخيط F اثنان. نسمي مثلا بين هذه هي F هي نفسها. إذا هنا هذه نسميها مثلا T تأثير الخيط F واحد. هادو مجموع القوى اللي خاضعة لهم. الآن شنو غندير؟ غنطبق الشرط. بما أن البكرة في دوران منتظم فإن العزم مجموع العزم غيكون كيساوي صفر. بما أن البكرة في دوران فإن قلت لك فاش تكون عندك الإزاحة كدوز مبدأ القصور. إذا صادفتي الدوران كدوز مجموع العزم، ولكن الشرط هو أن الحركة خصها تكون منتظمة. في دوران منتظم فإن العزم ديال القوة الأولى اللي هي P دايما بالنسبة للمحور دلتا زائد العزم ديال القوة الثانية R زائد العزم بالقوة الثالثة اللي هي F زائد العزم بالقوة الرابعة اللي هي T. هادشي كيساوي صفر. ماشي متجه معلومة كيساوي صفر لأن العزم عدد. وشتو في العام اللي فات بأن العزم ديال القوة كيكون كيساوي صفر إلا كان التأثير ديال القوة كيقطع محور الدوران. إذا القوة P
كتقطع محور الدوران، إلا محور الدوران بحال مسمار داخل هنا، بحال هكا شي مسمار معلق فيه. إذا الخط التأثير ديال بي كيقطع محور الدوران، وخط التأثير ار حتى هو كيقطع محور الدوران. إذا بي و ار، إذا العزم ديال بي كيساوي العزم ديال ار كيساوي صفر. قلت علاش؟ لأن الخط التأثير ديالهم كيقطع محور الدوران. شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي العزم بالنسبة للمحور ديال طرد القوة اف زائد العزم القوة تي كيساوي لنا صفر. العزم ديال القوة شفناه في السنة الماضية حتى هو زائد أو ناقص الشدة ديال القوة في المسافة بينهم وبين محور الدوران. إذا نختار مدى واحد المنحى موجب. نذكر هنا قلت العزم ديال القوة بالنسبة للمحور اش كيساوي لنا زائد أو ناقص الشدة ديال القوة في المسافة دي بينها وبين محور الدوران. إذا هنا بالنسبة لزائد أو ناقص على حسب المنحى الموجب. إذا نختار واحد المنحى موجب، إذا بما أنهم كيرفعوا الحمولة لفوق، إذا نختار المنحى الموجب مثلا هذا. إذا هنا العزم القوة اف إلا جريت هنا هي غدور الجسم في المنحى الموجب. إذا العزم ديالها يكون هو اف في المسافة دي، يعني بينها وبين خط التأثير وبين المحور. إذا المسافة بينها وبين المحور هي هذه، هذه هي ار. إذا اف في ار كبيرة. شوف العزم هذا اش كيساوي. عفوا. إذا تي القوة اللي كدور الجسم في المنحى السالب، إلا جريتي من هنا غيدور الجسم في هذا المنحى السالب، غتكون ناقص. العزم ديال هاد تي المسافة بينها وبين محور الدوران هي هذه، هي الشعاع البكرة الصغيرة هو ار تساوي لنا صفر. إذا اف ندوزو هاد تا ار لهيه ونقسمو على ار كبيرة. إذا قطعنا الجزء الأول، إذا لقيناها بأنها كتساوي لنا تا في ار صغيرة على ار كبيرة، ولكن تا هي هاد القوة اللي كتبقى الخيط هنا. هاد القوة هادي خصني نبحث عليها. شنو كندير؟ هاد القوة هادي عندها علاقة بالوزن هادي ديال هاد الجسم السي. إذا كنمشي عاود كندرس هاد الجسم السي. إذا دراسة حركة الجسم السي. إذا الجسم السي هنا إزاحة ولا دوران؟ في إزاحة. إذا نقولو يخضع الجسم السي ل بي وزنه والتي بريم تأثير الخيط، والتي بريم تأثير الخيط. إذا بما أن الحركة ديالو حركة مستقيمية منتظمة وهو في إزاحة، إذا حسب مبدأ القصور، بما أن حركة السير مستقيمية منتظمة فإن مبدأ القصور كيقول بأن القوى اللي كيخرجهم المجموع ديالهم كيساوي متجهة منعدمة. هذا كيخلي بأن بي كتساوي ناقص تي كمتجهات. إذا بي و تي غيكون عندهم هذه تي بريم. إذا تي بريم غتكون كتساوي بي. إذا عندهم نفس الشدة فقط المنحنيين غيكونوا متعاكسين. إذا بي هي هذه والتي بريم هي هذه. غيكون عنده نفس الطول ديال السهم ولكن فقط المنحنيين اللي غيكونوا متعاكسين. إذا كتساوي لنا بي هي ام الكتلة ديال الجسم سماوها ام كبيرة في الجي. بي كتساوي تي بريم كتساوي لنا ام في الجي. إذا أنا لقيت هذه القوة هذه اللي في طرف هذا الخيط وعارف أن أنا كخصني هذه كندوز بالخيط. إذا في الخيط الغطاء كتسمى واحد الجملة سميتها خيطين غير مدودين يعني مكيتجبدوش. لأن الخيط مكانش كيتجبد كيكون التوتر ديالو في جميع النقاط بحال يعني التوتر كيكون متوتر بنفس الكيفية في جميع النقاط ديالو، ماشي بحال السيك بلاصة كتبقى مجبدة وبلاصة كتبقى منخوفة. إذا هنا بما أن الخيط غير قابل للامتداد كيعني بأن الشدة ديال التوتر ديالو في جميع النقاط بحال. إذا الطريقة باش مجبد هنا هي الطريقة باش مجبد هنا، هي الطريقة باش مجبد هنا، هي باش مجبد هنا. إذا أنا كنمشي على الطرفين ديالو، إذا بما أن الخيط غير قابل للامتداد فإن تي كتكون كتساوي لنا تي بريم. بما قلنا أن الخيط غير قابل للامتداد فإن تي كتساوي تي بريم، يعني القوة في الطرفين ديالو بحال. إذا هذه فإن تي كتساوي تي بريم كتساوي لنا ام كبيرة في جي. إذا نعوض في العلاقة واحد، نسمي هذه واحد، فنجد اف كتساوي لنا تي
هذه هي ام كبيرة في جي، إذا هاد تعوض ام في جي في ار على ار كبير. إذا كتساوي لنا الكتلة ام هي 2 كيلوغرام، الجي شدة الثقالة ناخدوها نعطوها تما هي 10 نيوتن عندكم 10، في ار صغيرة هي 4 سنتيم، وتحت ار كبيرة هي 10 سنتيم. غنحوش هنا السنتيم مع السنتيم لأن غيتم الاختزال ديالو. إذا غتجينا اف كتساوي 800 نيوتن. هكا حدنا الشدة ديال القوة اف. غتساوي الآن احسب شغل وقدرة كل من وزن الجسم بي وللجسم اس والقوة اف عندما تجري البكرة دورة كاملة. إذا حساب وزن الجسم، حساب شغل وقدرة. إذا حساب شغل ضرب الشغل ديال بي للجسم سي. إذا الشغل ديال الوزن قلنا أمر بسيط، زائد أو ناقص ام في جي في اش. الشغل ديال بي يساوي لنا، إذا هنا الجسم صاعد لأن في المعطيات قالت لنا رفع ولا إلا رفع، إذا الجسم راه غيمشي من تحت لفوق، إذا ناقص ام في جي في اش. ام هنا الرمز ديال حسب الرمز اللي عطاوه، عطاو الكتلة ديالو رمزو ام كبيرة. إذا ام في جي في اش. إذا بقى لي هاد اش هو فين كاين الإشكال. إذا لنحدد اش. إذا قالوا لي الفوق غنشوف اش هي المسافة اللي غينتقل بها الجسم فاش غادي تدور البكرة دورة كاملة. إذا هذا ارتفاع اش اللي غينتقل به الجسم هنا باش دير دورة كاملة كيتعلق باش كيتعلق بالخيط اللي تلوى على البكرة. إذا داك الخيط اللي غادي يتلوى على البكرة طول قدو غادي يكون به الجسم طلع. إذا هاد اش هذا شنو غيساوي؟ غيساوي محيط مجرى البكرة، المجرى الصغير للبكرة. إذا نكتبوها حتى بالعربية ماشي مشكل. إذا هاد اش الارتفاع اللي غطلع به الجسم راه قدو قد داك الخيط اللي تلوى على البكرة، والخيط اللي غيتلوى على البكرة في دورة واحدة كيساوي المحيط ديالها. إذا كيساوي المحيط ديالها. إذا اش إلا مشينا للرياضيات اش اش كيساوي المحيط ديال الدائرة هو دو بي في ار. الشعاع ديال البكرة غناخدو البكرة الصغيرة لأن هي اللي مرتبطة بالجسم السي. إذا في ار صغيرة صافي. إلى هادي كنعوضو الآن. إذا الشغل ديال الوزن بي يساوي لنا ناقص ام في جي دو بي ار. غتطبق على الرياضية ناقص 2 في 10 في 2 في بي في ار هي 4 سنتيم يعني 0.04 متر. إذا إلا درتو استطلاق العددي نلقاو بأن الشغل ديال القوة بي هو 5.02 نيوتن. الآن حسبنا الشغل هنا نصححوا هاد القيمة هنا راه ناقص ما درناهاش. إذا الشغل الوزن هنا راه مقاوم ناقص 5.02 ما درناهاش. إذا عندنا حساب قدرة الوزن بي، حساب قدرة الوزن بي. إذا القدرة شنو بين عندها علاقة بالشغل والمدة الزمنية. إذا القدرة ديال القوة بي هي الشغل ديال هاد القدرة هادي ديال هاد القوة هادي على المدة دلتا تي. إذا الآن قلت لكم الشغل حسبناه والمدة دلتا تي جوج حوايج، يا يعطيوها لنا بطريقة مباشرة يا يعطيونا السرعة باش كيتحرك الجسم والمسافة اللي قطع. إذا هنا عرفنا المسافة اللي قطع الجسم اللي هي اش واللي قلنا كتساوي المحيط ديال داك الدائرة اللي طول الخيط اللي تلوى على هاد القرص ولا على هاد المجرى البكرة اللي الشعاع ديال ار صغيرة، وقيل بأن اش المسافة اللي غيطلع بها الجسم هي دو بي في ار ها هي لقيناها. الآن السرعة باش كيتحرك الجسم عاطينها لنا هي بي كتساوي 2 متر بار سكوند. إذا نقدرو نخرجوها نعلمو أن إذا السرعة باش كيتحرك الجسم غتكون هي داك المسافة اللي كيقطعها على المدة دلتا تي. هذا كيعني بأن دلتا تي راه هي اش على في. إذا دلتا تي كتساوي لنا دو بي في ار صغيرة على في. نعوضوها الآن في التعبير ديال بي نعوض دلتا تي في تعبير الشغل ديال الوزن ولا تعبير بي القدرة. غنلقاو بأن بي كتساوي لنا الشغل ديال الوزن على دلتا تي هي دو بي في ار صغيرة على في. إذا غنديرو
الكسر ديالنا. هاد الفي نضرب في المقلوب، إذا هي دو بي هنا نطلع نضرب في الفي. إذا التطبيق العددي القدرة بي كتساوي لنا الشغل اللي هو 5 ناقص 5.02 في في. إذا في هي هادي كتساوي لنا حسب المعطيات 2 متر بار سكوند على 2 بي في ار هي 4 سنتيم يعني 0.04 متر. إذا التطبيق العددي غتلقاو النتيجة هي ناقص 40 واط. السؤال تتمة السؤال هو حساب شغل وقدرة القوى اف. نبداو بحساب شغل قوى اف. هذا حساب شغل اف. إذا الشغل ديال القوى شفناه، شغل القوى اف شنو كيساوي لنا؟ غيساوي لنا العزم ديال هاد القوة، لأن هاد القوة كتبقى على جسم الدوران اللي كتساوي لنا العزم ديال القوة اف يساوي محور دلتا في الزاوية دلتا تيتا. العزم القوة اف شنو غيساوي لنا؟ العزم شفناه بأنه هو زائد أو ناقص. إذا قلنا هي زائد إذا غتكون هي اف فاش المسافة دي هي ار دلتا تيتا. إذا خلال دورة واحدة شحال كتكون الزاوية باش دار الجسم؟ الزاوية باش كيدور الجسم هي دو بي. إذا خلال دورة واحدة لدينا دلتا تيتا كتساوي دو بي. إذا الشغل بالقوة اف في هذه الحالة هذه غيكون هو اف ار دو بي. إذا يساوي لنا اف حنا حسبناها السؤال السابق هي 8 نيوتن، ار هي 10 سنتيم نضربو نحولوها في دو بي. غنلقاوها هي شغل القوة اف يساوي لنا 5.02 جول. حساب قدرة القوى اف. حساب قدرة القوة اف. إذا القدرة سميها بي بريم تساوي لنا الشغل ديال القوة اف على المدة دلتا تي. إذا المدة دلتا تي راه حسبناها قبيلة، هي اللي لقيناها هي المدة اللي باش طلع هذا، وهي المدة باش انتقلت هذه لأنها خلال داك المدة دلتا تي اللي شفناها قبيلة باش غينتقل الوزن بي في هاد الارتفاع اش، راه هي الوقت اللي دوزو باش تدور بكرة دورة كاملة. إذا بي بريم وتوصلنا سابقا إلى أن دلتا تي هي داك اش اللي شفناها على في اللي شفناها بأنها هي دو بي في ار صغيرة على في اللي توصلنا لها في الفقرة الأخرى. إذا الوقت اللي دوزو هذيك الحركة راه هو الوقت اللي دوزاتو البكرة خلال دورة واحدة. إذا بي بريم القدرة ديالها غتساوي الشغل ديال القوة اف على المدة دلتا تي اللي هي دو بي ار على في اللي هي الشغل بالقوة اف في في على دو بي ار. إذا كيجينا الشغل هو 5.02 في في هي 2 على دو بي فوا ار. قلنا ار هي 4 سنتيم إذا هي 0.04. إذا القدرة بي بريم غتساوي لنا 40 واط.